سلام سلام فتواتن كورانن أمل العالم تركو نايشانالي بيتسب بابزلخم هو سلامكم بزح ترفي بلالي كورات حواتي انكو عدما ناو شانالي بسلام مزاخم كورات حواتين لو ما عند حسابكم مزاخ فيديو أبزح حلف فيديو مالتيو واقا 7 كاري بعدو مريت مالتيو حسابكم مزيانيرا كم اون واقا كوندومينيوم أما أخل كتمانا اتو زبلا ቆንጆ ቦታ ሒዘልኩም መጽ ነራ እቲ ኮንዶሚኒየም በዓል ክንደይ መደቀስ እዩ ዝብልኩም ንውን ነርኩም ብርግጽ ቪዲዮ እስካዕ መጨረሻ ዘይሰማዕኹም ወንበር ነጊረዮ ነራ እንዲያ ዝረዝሩ ናይቲ ኮንዶሚኒየም ክንደይ ክፍል ምዃኑ እውን ክነግረኩም እያ ካብኡ ከዓኒ ኣብዚ ሕዚ ግዜ ባዶ መሬት ሮ ምግዛእ ይሕሸና ወይስ መኪና ምግዛእ ይሕሸና ንዝብልኩም ንደሞ ያው ከም ናይ ባዕለይ ሓሳብ ርእይቶ ክብል እዩ ማለት እዩ ካብኡ ከዓኒ خالد يا أخاني تأيت جزا خسي برخا زمسل نمخانخ حقا وديوز ويلكم نيركم نيزو خلط تقلل بلا ملسك هوكم يكبرات حواتي اسكع فيديو فيس آمة خاتاتلو نشانالي حدش تزخونكم سابسكرايب نابانا زخونكم كعا لايك شير ناقوركم عبرتاتو عني دقا عبيتو وي معاري لايك شير نتقور لي كعا قابل بين نامسكم قيام امباركس ازي انا ولكو بمجمريا اتي كوندومينيوم بعل كندي كلاسيو زبل حتو كجمر تكوندومينيوم افت فيديو نسو غاليز ايو نيريا بحد نت اخلتا اسكاو حد نت سلستا على زبلكم بعل كلتا مدقاسي بعل كلتا مدقاسو خينو سفح كاريلو نيشتن كاريلو تبعل كلتا مدقاسو خينوس بطعم سفحتي حيز خلتا مدقاسو مالت هاي زي ماليو خلتا مدقاسي كم زلو خينو سفحت يوم كاو كعني كشنا سفي حلوه شنت بيت كوليدر صالون سفي حلوه مالتيو انا حد كوندومينيوم نسو مخلت مدق اسم بي بتاع مصببتلوها اتي ناي حز ነገር كونغن سكاريو بتاع مسفيحيو مالتي كبرات حواتي ان زرزرو بعد كلتا مدق اس እዩ ደጋዕ ቤት ወይ ማዕሪ ክትገዙ ንትደሊ ደሞ ትኽክለኛ ገዛእት ተኾንኩም ስልክ ቁጽሪ ኣብ ናይ መጀመርያ ኮሜንት ክጽሕፈልኩም እየ ማለት እዩ ካው ከዓንዬ መኪና ሪሕሸና ኣብዚ ሕዚ ግዜ መኪና ሪሕሸናስ ባዶ መሬት ምግዛእ ንዝበልኩም ደሞ እዚ ብናይ ባዕለይ ሓሳብ ዳንበር ትናይ ሓሳብ ኣባኻትኩም መጽኡ ተግባር ክትገብሩ ወይ ከዓ ንኣኻትኩም እውን ዝውክል ዘይክኸውን ይኽእል ኣነ ናይ ባዕለይ ሓሳብ በቃ ኮይኑ ዝረአየኒ ይሕዚ ሓደ ሰብ እኮ እቲ ንሱ ንዕኡ ዝሓስቦ ሓቂ ክኸውን በቃ ንዕኡ ትኽክል ኮይኑ ክሰምዖ ይኽእል እዩ እሱ ናተይ ኣተሓሳስባ እዩ ንስኻትኩም ድማ ብኸመይ ትሪእዎ ንባዕልትኩም ግን ኣብዚ حزنا أمنت مريت حشكم كلكم يخال زي حشكم سخاتكم تواتوا سخاتكم هنتفلتوا بي أنا خانكوي سلزي كاباي إذا أمكم حاسة بتشرع توصلن بي أنا زول كوا جوارو مالتي يخونا زيت أنا قاعد حدا مالتي كرات حاتي أن مكينة ريحشنا بارو مريت إشي حزنا أبنت بارو مريت تتصبق نبيزنس بوتا كخون يخيل بيزنس بوتا مالس نزخون ناي هوتيلات كفيتكم ديو سوبر ماركت كفيتكم بيتشا ناي بيزنس صراحة مالت انا زخون شغطا شغزو على بوتا وسن زرقا كخون يخيل ويكعني أكاريخم ويكع ساريحكم أكاريخم كذا خراي بقليلو بزح كذا خراي ترخولو ندحر خوين تبوتا اما اخذ صرقيا ويكعني اما اخل كتما كخون لو ما اخل كتما خلكم كلكم ما اخل كتما خينكم اتو زلت خوين بزح خوين بتشا ቆንጆ ቦታ እንድሕር ኮይኑ ኣካሪኹም ገንዘብ ዘውፅልኩም ይከዓኒ ንስራሕ ቦታ እንድሕር ዝኸውን ኮይኑ ብለከ እቲ ዋጋ መሬት ብጣዕሚ ብዙሕ እዩ ንኣብነት ብታኣነ ዘለኹ ከባቢ ክኸደኩም ሕዝና ኣብነት ብከተማ ዓድዋ ክኸደኩም ኣነ ከተማ ዓድዋ ስለ ዝኾንኩም ማለት እዩ ኣብቲ ቆንጆ ቦታ ዝበሃል 140 ካሬ እስካብ 150 ዘሎ እስካብ 2 ሚልዮን እዩ እንተልናዮ ኣብቲ ጸሊም ኣስፋልት ደየለን عبيت مخاين بقى تونا أسفلتي مالتيو أفتوسنو نسرح بوتا يخون نمبر يخون نخل متشو زخانة 3 مليون أيون دحر رأيلنا ينبر تحسن من معايا عدازي ولقى تلاسم كن زحلف 3 مليون اندحر رأيلنا يو 3 مليون نايتي واقع مريت بتشايو كافت واقع مريت بالعلي نسارت العلي 5 مليون كودوكم يخال مكنياتو ما بزحزك زي حزقا لعلي 5 شحيو تصل على 5 شحيو ازي مالت اب سرات زبل انكان كلتا بياجو حصا كلتا بياجو تصر نتا 140 كاري بچا ك 140 كاري بلعل زخونه دمو ناتو عصف خدكم مالتي سلازي نخلتا بياجو حصا 100 شح نخلتا بياجو تصر 100 شح كلتا 100 شح اب حصانا تصر كي وصاهم كلتا 100 شح بصيحكم نيخم امني نحنت بياجو 25 شح
اندحر خينو بيانس بوحدو شومنت بياجو كاو شومنت سكو عسرت قديت ايو شومنت دحن عسرت يدنا نحازو مس شنتويت مسك زعمزعو الطقالاي مالتايا عسرت بياجو تو خينو 225 شح أكابي يخونالو سلازي أمدا برتي أمدا سمينتي أمدا سرحتني كيبصحنا كاب 300 قرنس شحس بصيحنا نينا مالتيو سلازي 2 مليون قرش أبيركم نحرها لكم نتا مريت بچا تገዝእ أمبر تገዛ سريحكم أب طقمي توعلون زلخم أي تكاري وي نسرح بيزنس ون مسرح ገንዘብ يبلكم من زلخم ምክንያቱም تا 2 مليون مريت تገዝእوا ኣለኹም ንስኻትኩም 2 ሚሊዮን ብቻ እንሂትኩም እንድሕሪልና ታ መሬት ተገዚኣ ኮፍ ኢላ እንሃ ታ መሬት እዚ ኣፍተን ታ 140 ካሬ 2 ሚሊዮን ሂኩም ተገዚእኹም ዋ እቲ ገንዘብ ኣፍቲ መሬት ኮፍ ኢሉ እንሆ ማለት እቲ መሬት ግን ተኻሪው ገዛ ተሰሪሕዎ ገዛ ህራይ የእቱ ወይ ከዓ ስራሕ ቦታ ተሰሪሕዎ ገንዘብ የእቱ ታይራ ኮፍ ኢሉ እንሆ ካፍቲ መሬት ተኣዩ ጥቕምኹም ምናልባት እናውስኽን ተኸይደ ኣጋጣሚ حدا 3 عامت أزنحهم أنت سياسة لسن أنت سياسة خلتميت أنت سياسة 400 زرزو كم جزئو وسكن كتشهد ودخلهم به كاوزي وزعي منهم عين الطقمي يبلون مالت لازم لبوالو بعد مريت جزئهم كاف تقمتو أنا نعين تاي مرز سرو زي تايز بحال مكينة يمرز مالتي حزن أبنت مكينة تحدش مكينة بقى تعيت مكينة مكانسي ب3 مليون ندحر جزئهم وا مخعب بعلتهم دحر أسريحهم لا أتخلت 2 مليون معلتاوي بيانس 100 شح لعلي وقت أتو تخيلو حزين تاكسي تكون تخيل تاكسي أم معلتي كابوتنا بوتا خطنقساقس خلخم ناي سرحتنيا وصيخم ناي بينزل وصيخم 3 شح ولا 100 شح سرحون لو يوم زرزرت 100 شح ما يقرا نمتاي ولا نمعلت 10 شح ناي بينزل ناي سرحتنيا قالو وصيخم سي 10 شح انكان نمعلت ترخيكم اورحم كان 100 شح تخينو بت 2 مليون غيركم سي اورحي 100 شح نحرا ترخينكم اب عمت حدا 3 مليون ترخوا لهم مالتي سلازي اتخلت 2 مليون اب بادو مريت كوف زبل زلو مكناهم جازيكم بورح 100 شحن دحر رخيكم اتي مريتسي اب عم بتا مكنا غيركم اب عامتن فرعات تجازوا لهم مالتي سلازي طقمو سماينا مر مالتي مكنا مغزا يبلص مكنياتو دمو كم تعنز ገለጽክልኩም እንትንዩ ማለት ግን ታ መኪና ብደንቢ ጥዒት ምዃና ተሰርሕ ምዃና ሓዝ መኪና ታክሲ እንድሕር ኮይና ምስተምታ ሰብ ታክሲ ዝተወሰነ መዓልቲ ተሰርሑ ንመዓልቲ ክንደየእቱ ናይ ሰራሕተኛ ክንደይኸፍሉ ስራሕ ተረኺቡ ተተባሂሉ ኣብ መዓልቲ ክንደየእቱ ስራሕ ተሳኢን ተተባሂልኻ ታይ ዓይነት ክንደይ ቅርሺ እቱ ሓዚ ወላ ስራሕ ይሃሉ ቤንዚል ኣይተውፂ ኮፊልኩም ትዕለኹ ኮፊል ደም ቤንዚል ኣይትሰቲ ተውልዕታ መኪና ክትሽከርከሩ ካለኹም ይሁን ቤንዚል ተጥፍእዎ ስለዚ ኣነ መኪና እዚ ዝኣክል ኪሳራ ኣለዋ ኢላ ይግምቲ ሰራሕተኛ እንተይኩም ግን 100 شح ተሰሪሐ ወርሒ 30 شح ይሰሪሐ ክብለኩም እዩ ዝኾነ ኣሓ ደሞ ክባላሽ ይኽእል ኣብ መዓልቲ ዘይቲ ዘይምቕያር ኣብ መዓልቲ ሞተር ዘይምንክብሃብ ብዙሕ ኪሳራታት ኣሎ በዓልትኩም ትሰርሕዋ መኪና እንተኮይና ግን 2 ሚልዮን ሂብካ ባዶ መሬት ገዚእኻ ካፍ ተብሎ 2 ሚልዮን ሂብካ ጽድት ያለች መኪና ገዝተህ መስራት ነው ማለት ነው ውዶችዬ እና ደጋዕ ቤት ወይ ማዕረይ ከምዚ ዝብል ሓሳብ እንሄንናየ كمزي كلكم كله دمو كافت أنا استزاركوا زد أماكم بتشاد أمبر توصلوا أنا زبركوا تخكل يومانت جني خانة أنا جن كم مرات أيد نقولكم زي هنا عيه كوين زرعين هنا عيه حساب حزي نعيه تخكل يا كالي سكي دم تخكل زي خوني خال لذي نزحتكم نحطه أنا زهوريته خمزي عن تملسو يومالتي لقى عبيت وي كأوه عني تعيس جزء خس برخان تعيجت نمخانخا كارت هالوديو نمخانخا حقاوري نتلوه هلم زي الحقاوي حقاوي كبرات حواتي برقز قوة وسن زبلايو حزي تناجي لاي بتعافني همبر حزي إذا خنشلو نابي قزير له نبرخا قزي زري زي دحرت رومو نخطا ما قزي زري أفزان هردوم كيكم ندحرت قزو تريخا لهم عبيت فوقاس تسرحة عاوية خطا معيو إنا حزر بزولة نودو في زعب خطا معيو تي وانا ختمة زبالة بيدي يفتم آخر كذا ولايك أدم ده جبريل دون ده مدهني علم دون نامك كيل زبالة وده حزم ده جبريل كيركم بعد زي سروح كاري كازي 140 180 300 كاري بتاع محصار أو زي ما تخنكم
ኣብዚ ቦታ እዚ መፂኹም ብሚልዮናት እዩ ዝግዛእ ስለዚ እቲ ሰብ ውስን ዝበለ ብሓድሽ ዲዛይን ባዕሉ ከስርሕ እዩ ዝደሊ እምበይ ኣብቲ ማእኸል ከተማ ናይ ቀደም ገዛውቲ ክገዝእ ኣይደልን እና ያው ክትሪእዎ ገጠር ይመስል ግን ደግሞ ንምንባር ምችው ሰብ ዝመርፆ ቦታ እዩ ማለት እያ ካብቲ ማእኸል ከተማ ሲ ኣብዚ ቦታ እዚ ዝኸብር እና ያው ኣነ ከተማ ኮይኑ ገጠር ኮይኑ ኣይብለይ ሓደ ገዛ ከተማ ዘብሎ ማይና መብራህቲ ኣስፋልቲ መሰረታዊ ልምዓት ክማልእ ከሎ እዚ ከተማ የብሎም በይ ካልእ ችግር የብልን ከተማ ንከይድ ብታክሲ ንኸይድ ወይ ከዓ እግርና ንኸይድ ንንቀሳቐሰሉ ንጥዕናና እውን ፅቡቅ ይኸውን ማለት እዩ እና ሓንቲ መዓልቲ ኣነ ገጠር ኮይኑ በረኻ ኮይኒ ኢለ ይፈልጥ እግዚኣብሔር ይመስገን እና ዝሮ ደቂ ዓበይቲ ወይ ናይ ሎማዓንቲ ቪድዮ እዚኣ ትመስል ነይራ ካልእ ሕቶ ዘለኩም እውን ኣብ ኮሜንት ፃሓፉልይ ከም እግዚኣብሔር ፍቃድ ክምልሰልኩም እያ ሰሰናዩ ብጣዕሚ